على بطوله الكاس، بطوله السوبر، بطوله الكونفدراليه، ثالث الدوري، ويكون واضح مع جماهيره ان ده التارجت بتاعنا يا جماعه. عشان ايه؟ ثالث الدوري. ثالث الدوري. خليها رابع. ثالث الدوري. لا مش رابع والله يا جماعه، انا بقول لك وجهه يعني نظري. انت عايز الزمالك يركز يبقى ثالث الدوري؟ بتهزر ولا بتتكلم؟ انت ليه؟ لو دخلت الزمالك في منافسه مع اهلي وبيراميدز، انت كده خليت طموحاتك اكبر من امكانياتك، وهو ده اللي هيعمل الاحباط، هو ده اللي هيصدر مشاكل. الكلام ده بتصدر غلط عشان الزمالك يقع. ليه؟ لا خالص. الكلام ده لا مهما كان امكانيات الزمالك بيلعب دايما على هي وجهه نظر، هي وجهه نظر انت حر طبعا فيها. بس لما يتقال ان الزمالك طموحه ان هو ياخد ثالث او يلعب على ثالث، طموحه لا مالش انه يلعب على ثالث او الهدف بتاعه يلعب على ثالث، ده انا شايف ان هو تجاوز في اسم زمالك. لا خالص خالص. لا تجاوز وتجاوز مش مقبول. انا ما ارضاش ان الاهلي، انا زملكاوي، عمري حتى لو الاهلي كان واقع في يوم من الايام، حتى لو توصيفه انه مساله لها علاقه بالامكانيات. لا هو ده المفروض. ولا والثلاث مواسم الاخيره مع الاهلي بيراميدز زمالك. انا بقول لك ليه يا كابتن محمود، انا بقول ده ليه؟ كنت في حلقه مع ابراهيم عشان ما يحصلش ازمه جماهيريه. لا هقول لك انت حر في رايك طبعا ما اقدرش اقول حاجه. انا كنت مع ابراهيم في حلقه والاهلي كان 15 صح ابراهيم؟ قلت له الاهلي هيفوق هينافس. الاهلي والزمالك اسماء، عندهم اسماء وجماهير تخليهم هينافسوا، حتى لو عندهم مشاكل هيتخطوها. بس انك تقول لي مثلا ايا كان بقى الكلمه الطموح او الهدف او الكلام ده، ان الزمالك يرضى انه يبقى ثالث دوري، ده تجاوز اعتقد مش مقبول. طيب مارك خليني اسمع رايك. انا بعد احترامي لاحمد ابراهيم، انت التعبير خانك. ما ينفعش تتكلم على نادي الزمالك. احنا جينا الدنيا دي ووعينا على كرة القدم اهلي وزمالك. مالناش دعوه بقى اللي من 6-7 سنين بقى ظهر بقى الانديه بقى اللي معاها فلوس والانديه الشعبيه اغلبتهم كذا نادي اختفى بسبب الموارد والفلوس والمشاكل. بس طول عمرنا اهلي وزمالك. لا اطلع اعمل شو عشان في اللحظه دي اللي انا حد يقول لك بص قال ايه، يطلع واحد زملكاوي يرد يقول لك بص محمود فتح الله رد عليه. هو ليه حق يرد عليه؟ اي واحد عاقل وبيفهم بجد كوره بعيد بقى عن اي كلام، او الناس اللي عايزه ريتش وعايزه فيو وعايزه الفيديو بتاعها يضرب عشان شويه كلام ما ينفعش يتقال. بس طول عمرنا بنعترف كوره في مصر اهلي وزمالك، شعبتنا في مصر اهلي وزمالك، بعد احترام لاي حد. هو ده شعبتنا، هو ده الواقع. ما ينفعش اطلع اقل من نادي زي نادي الزمالك. نادي كبير، نادي كبير باسم مصر، زي ما النادي الاهلي كبير ومشرف مصر وافريقيا والدنيا كلها. بس ان انا اطلع اقل ما ينفعش. زي ما انا عمري ما اتحمل واحد يتكلم عن النادي الاهلي بربع كلمه يجيب سيره النادي الاهلي. زي ما في ناس مش هتتحمل انك انت اصلا تجيب سيره الزمالك، في ناس مش هتستحمل.